السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كيف بقيتو؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. خواتاتي هذا واحد البصيله قشرتها، غادي نقدم خواتاتي معكم واحد الوصفه د الكحه. اللي عنده الكحه والله القسم بحال سميت الله، غير هما الوليدات عكس كدار لهم بزريعه الكتان، ماشي بهذا السانوج، حيت هما صغارين شويه على السانوج كدار لهم زريعه الكتان. هاد الوصفه للكبار والله القسم اخوتي جربوها، والله العظيم الا زوينه. انا بحكم على الحساسيه هي ما كانتش كدير لي صراحه الكحه، ولكن دابا ولات كدير لي مره الكحه، كيضربني الريح مع ديك قوه هذا، كيدخلي البرد مع القرجومه، كيجيني بحال كيضربني سميتو الريه، بحال كيدخلوا لي البرد للريه. فهمتوني اخوتي؟ هاد الوصفه اقسم بالله ديروها وجربوها ما غاديش تخافوا. هانتوما عندي هنا البصله، عندي هنا السانوج اللي تا هو كيسميوه بحبه البركه، ولكن حبه البركه شويه كبيره عليه وغليظه شي شويه. المهم هذا السانوج، راه السانوج زعما راه مخير البرد والله القسم. وعندي اخواتاتي هنا العسل، العاده ديما العسل كنخبعها غير النهار الكبير. هانتوما مازال نفس القريعه، ديما كنخليها اخواتاتي غير لهذا الشيء، غير الدواء. الصراحه هذه راه حره، كنخليها غير الدواء. وديروا العسل حره، اللي المهم اللي ما عندوش يشوف كيفاش يدير ويجيبها، حيت راه شحال حاجه كنشريوها غاليه من العسل، كيجبنا الله ما ضيعناش الفلوس. ملي كتجي العسل كيقول العسل غاليه، لا ما غالياش. العسل راه بوحدها معلقه على الخوا في الصباح مع الفجر ويولي الانسان يتسكى، والله تدوى بالله، والله تدوى والله، حتى حاجه ما تبقى تضرك الى المناعه كتولي خيره. ما علينا خواتاتي، غادي نديرو نحكوها ونرجعوا معكم. هيا خواتاتي البصيله غسلتها، وهاد سميتها هاد السانوج غادي نطحنو، ضروري يطحن، خصو كميه كثيره باش كتحكم هاد سميتها الطحانه. هاد الوصفه كنت وعدت بها وبغيت زعما نبدا اكثر، والله الا حشومه يحس العوال بنادم ملي كتشدو ديك الحاله، راه كتحسي بداك الالم اللي كنتي فيه انت والله القاسم، حيت راه يحس العوال ملي كيمرض الانسان يكون كيحس بزاف د الناس، ماشي بحال واحد ما حاسش بالالم ما كيجي عادي. المهم اخواتاتي هانتوما نعصر هذه ونشدو الماء وعاد نكملو. هانتوما الوليدات ديروا لهم زريعه الكتان، هي اللي كتنفعهم عاوتاني الوليدات الصغار. نشدو غير الماء ديالها هانتوما باش ما يجيش الفيديو طويل، بغيت هاد الفيديو واخا يجيو فيه غير 3 دقائق ماشي مهم. يتوحش الحباب ولا الصحاب يقطع واحد 2 بصلات. والله تا عينيا كيبكي. كيولي كيحرق الراس، فاش كتدمع العينين كيحرق الراس. هانتوما سيرو دوريجين والله العظيم، واحد السيرو الا دوريجين، ولا اني خليوه يتختم شويه، واللي بغى يصفيه ديك الساعه يصفيه، يشد غير السيرو، واللي صبر لها هكا شربو هكا، راه ما عليه حتى شي حاجه. هاد القرعه عذبتها في حياتها مسكينه، خليت شيها بحال يضربها رموك. شوف
المهم شحال ما بغيتو ديروا 2 معالق ولا معلقه ولا على حساب. انا درت هنا 2 معالق كبار. هانتوما والله العظيم اخواتاتي الا الكحه ما تبقى تضريكم. خوتي خواتاتي اللي فيه الكحه، هاد الوصفه راني عاطيها على حساب الكحه وعدت بها وراه تعطلت عليها عاد على هاد الوصفه. راكم عارفين الظروف، ماشي زعما انسان قبل غير اليوتيوب باش غدير شي حاجه الا قالها يدير هذيك الساعه ولا راه ما كرهناش نديرو كل نهار فيديو، لكن والله الا الوقت زاد الوقت ضيق. خليت نطلق شويه ونرجع معكم. هانتوما خواتاتي هاد القريعات هادو من نشريو فيهم السيرون ديال الوليدات، هادو كنت كنشري لولدي كيكالمي شي شويه. هذا زويون فيه الله اعلم الا فيه ديال البرقوق، وقيله البرقوق الكحل كينفع حتى في القبض وكيهدأ شي شويه مزيان، كينعس شي شويه، كيرخي بحال اللي كيرخي، حيت الاطفال ما كيعطيوهمش داك السيرو ديال النعاس ولا كانوا كيعطيو ليا هذا باش كيرتاح شي شويه وصافي هو ما كينعسش. ولكن زوين البرقوق هذا، وقيله البرقوق حيت فيه ديك النكهه البرقوق هذا خلاص ديال الصدر وداك الشيء. هذا زويون هذا السيرو، كنصحكم به الاطفال الصراحه باش يكونوا مرض الكحه، وهذا حتى هو ديال العسل. المهم هاد القراعي باش يبقاو لكم بقاو تخبعوهم. هذه راه كاع مغسوله هذه الصراحه، ولا كنت دايره فيها شي عشب ولا ما عقلت. المهم هذه راه مغسوله ومعقمه، غادي نديروه ان شاء الله فيها. نكبوه ان شاء الله فيها ونخليوه المحيقن باش ما يتزلعش. الا وريتكم السيريات ديال الكحه تقولوا هاد السيده راه هادشي كامل وما قدرش معاها. هذه الوصفه بصراحه هادشي رمز للحسن حيت فيه العسل الحره. ديروش الكميه كثيره غير ما يقدكم في يومين 3 ايام باش ما تطلع لكم البصله في الراس، حيت هاد البصله فيها واحد النكهه راه ما شاء الله ما تقديش ديريها. واخا العسل عطاها واحد النكهه ما زويناش. شويه تطلق وغنوريها لكم. هي مع المده غتطلق يومين ولا 3 ايام غادي تطلق مزيان. ولكن اخوتي الا تشربوها غتحسوا بالصهده جاتكم في الصدر ديالكم، والله ما تبقى فيكم الكحه. نشوفوا واحد شويه كي داير. هانتوما كيبان لكم هانتوما. المهم معلقه من الليل هانتوما، وراه مطحون مليين ماشي تخافوا منه ولا راه مليين ما تخافوا منه ما والو. غير الانسان ما يشربش الماء يشربو ويمشي ينعس، حيت العسل راه الا شربتو عليه الماء بارد بحال اللي كتكبوا الماء في الرمله. صافي الانسان كيشرب الحاجه فيها العسل كيمشي ينعس. والله خوتي الا مخير اقسم بالله. حتى البصله مع الماء السخون راها زوينه للكحه، زوينه لكلشي، زوينه للكوليسترول، زوينه. البصله حكوها وديروها مع الماء السخون وديروا واحد القطره ديال الحامض ولا الخل التفاح. كنتمنى خواتي هاد الوصفه تعجبكم، حيت انا وعدت بهاد الوصفه نعطيها. داكشي علاش بقيت كل نوبه كنقول نعطيها والله العظيم. هانتوما واخا القرعه كحله والسيرو كحل ما كيبانش، وما هي فين واصله. هانتوما واصله حتى لهنا. كنتمنى ان شاء الله هاد الوصفه تعجبكم وتنفعكم. هذا الشيء هذا ماشي كنعطيوه حنايا على حساب، كنعطيوه على باش نتنفعوا بالناس، يتنفعوا بالحاجه اللي كتشوفي انسان كيكح ولا شي واحد عنده واحد الكحه اللي ضحك غير لا ضحك كتجيه ديك الكحه، عرفتي. الله القسم تتنفعوا هاد الوصفه هذه. المهم تهلاو ليا في راسكم، وكنتمنى هذا الفيديو يعجبكم وينفعكم. والله يشافي الجميع ويشافينا ويشافيكم يا ربي. تحياتي لكم بسلامه.